هنيك هذيك شيرين وأسامة وبيتر و MK عليكم. قلت الكاميرا شارع. والله حلوة الأجواء. Hey guys، هاي الأمورة وصلنا، هاي MK، هاي العرسان عم يحكوا مع مك، مع مين عم يحكوا؟ بيحكوا مع متابعين. في أرقى من هيك وأحلى من هيك. شوفي ماما، mom قولي hi. هاي جي جي، هاي النشيط هذا guys single. المهم لا بدي اقعد جنب عروستي انا. لا خلص هيك. بتمنى بس يشموا ريحتك. عن جد؟ وهي حلوة. Guys تعالوا. بتمنى بتمنى بتمنى. هالانسان فن، تعطيني جد السر بيني. هذا فنان، هذا جندي المجهول، هذا بحبه guys، I love him so much. المهم بدنا ناكل، جوعانين ولا لا؟ ما أكلنا هاي شيء. الامارات. Guys كمية الحلويات على الطاولة مو معقولة، يعني شوفوا حلويات حلويات وليك حلويات، هون حلويات، يعني شو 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 الحلويات هدول؟ برضه انت حلوي يا حرام، شو طلع علينا؟ يا رب تتزوج يا صاحبي، يا رب. ايه في ايه؟ I love you.